الفيديو هذا ديال الجزائريين. والله يا خاوتي ربي يجيب الخير وربي يلطف فينا برك. معايا ونرجعوا. لا، إن شاء الله. ولا قوة إلا بالله. الفيديو هذا ديال الجزائريين، تفرج شوف شنو غيوقع. تفرج معايا ونرجعوا ندويو عليها. لا حول ولا قوة إلا بالله. تفرج معايا ونرجعوا ارجع ندويو ارجع عليها. ارجع ارجع اي. لا حول ولا قوة إلا بالله. ارجع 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 ارجع، قدم الكاميو شويه، قدم قدم. La réflexion d'eau, c'est شايني يعيط النار الكل. Réflexion d'eau. C'est à cause des cendres avant. حاب مصورين عم يوصلوا. Comme ça, بالله بالله. الفيديو هذا ديال الجزائريين، شوف شنو غيوقع. تفرج معايا ونرجعوا ندويو عليهم. اول شوف. لا حول ولا قوة إلا بالله. ايوا. الفيديو هذا ديال الجزائريين، تفرج شوف شنو غيوقع. تفرج معايا ونرجعوا ندويو عليهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم يا المعذبين في الارض، يا المواطن الجزائري، علاش راك تبعث لي في les vidéos؟ بالك لما نشوف هاي النار شعله، هاي النار شعله. يا المواطن الجزائري استناه، لا تقلق، استنى عمك تبون، استنى عمي تبون دوك يجي يطفيها. لا تقلق يا المواطن الجزائري، استنى عمي تبون دوك يجي يطفيها. راهو شويه مشغول برك، هذا ما كان، او لاهي مع اسبانيا والغاز وكاع وال pipe تاع نيجيريا، او رايح لاسبانيا وكاع. استناو عمي تبون يا المواطن، لا تقلق، ما تبعتليش الفيديو تاعي شعله منا ولا منا منا. استنى عمي تبون دوك يجي يطفيها، دوك يجيكم عمي تبون يطفيها. هاي المعذبين في الارض، هاي وبعد ان شاء الله، هاي تهلاو بنا في البلاد، معذبين في الارض، تهلاو في البلاد، البلاد خلينا لكم امانه. هاي السلام عليكم. استناو عمكم تبون دوك يجي يطفيها، استناو لا تقلق، يا حياتكم كاع صابرين من بكري راكم صابرين. اصبروا يا المواطن، اصبر دوك يجي تبون دوك يطفيها كاع. هاي السلام عليكم. جماعة اطلع اطلع، زادت اطلع. الله اكبر. اخرج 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 rapide، اخرج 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 rapide اخرج. هيا ايه اخرج rapide. مولا الجراج يكون داخل بالك اثنين. اوه كان برا يقول لهم هربوا. اخي دوار غشات راهي تحرق به بالناس، الدوار تاع مبروكي تاع غشاته وراح يتحرق به بالناس. هاي لحقت ليهم النار، هاي النار لحقت ليهم. جماعة الخير، شعب الطونوات، ربي يعيشكم، التحقوا بالخنقة. النار في الديار، التحقوا بالخنقة جماعة الخير. حالة طوارئ هنا في الخنقة. طلبوا من الناس كل اللي قادرة تعاون، لا بغى بالشي، بالطون وباليد، بالمال، المهم اي حاجة اللي يقدر يعاون بها يجي. هاي الحالة هنا شوية ما راهي شاعلة هنا وسط الديار، ربي يعاونهم. هيا. خاوتي، النار شاعله هنايا، واد قريش، واد قريش، 18 rue سيدي بومدين. النار شاعله، حماية مدنية ما حبوش يرفدوا، الناس راهم يعيطوا لهم. واحد صراديقه هنايا، غير يدبروا راسهم. مع باني نحط في هاد story باش تشوفوها، حماية مدنية باش يجوا. يا خاي تمشي على بالك، والله راهي تمشي يا هادي كاع جل شوايه. ايوا بعيد الشر يا ربي خم. يا غير عيطوا les pompiers. العباد يا ربي. عيطوا لهم، c'est bon. يا ربي. الدار direct. يا يا تحرقت في الدار direct. ايوا بعيد الشر يا ربي، سلامات يا خويا ربي. خويا. سلامات. الله اكبر، ايهو يا والناس ان شاء الله بك يكونوا خرجوا، هذا ما كان يا. وكل عام هكذا. كل عام. الله اكبر. رانا في دوار زيكي. الصاد الدراري، الصاد، حرارة الحرارة. السلام عليكم بيروان. شوف يا اخي، شوف شوف لحقت ديار الناس، شوف هاي ديار الناس لحقتهم. ها شوف يا اخي، ما كان حتى واحد. ابعثوا لنا الحماية مدنية يا خاوتي، ابعثوا لنا الحمايه، ابعثوا لنا الدعم، روحوا عاونونا. انا في قرية عين طير الزين، دايرة بوشقريس. ها شوف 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 النار، شوف هم ديار الناس، هم ديار الناس.